تاني أرض شقي وبلعيني. طبعا الأمثال دي صعب الواحد يلاقيها، لازم يكون مطلعها من قلب اللغة بالتحديد. فهتقول ich wäre im Boden versunken. ich wäre im Boden versunken. هنستخدم هنا كونيوكتيف 2 لأن ده حدث غير حقيقي بيعبر عن الندم. طبعا يا أرض شقي وبلعيني سواء شعور بالخجل أو تتمنى إن أنت تختفي يعني بسبب شعور معين. تمام؟ لو عايز تستخدمه في الحاضر هتقول ich würde im Boden versinken. ich würde im Boden versinken. فعل فرزنكن بمعنى يغرق، وبيتم استخدامه في الماضي مع زين. بتقول ich bin versunken. ich bin versunken. تمام؟ deren Entscheidungsträger im Boden versinken würden, deren Entscheidungsträger im Boden versinken würden, die Welt tun und die im Boden versinken würden, die Welt tun und die im Boden versinken würden. Das sind alles Situationen, in denen du am liebsten im Boden versinken willst. Das sind alles Situationen, in denen du am liebsten im Boden versinken willst. في مجموعة بتتكون من A1 لغاية C1. هسيب لكم المواعيد على الصفحة. مرتبات الألماني بتبتدي من 20,000 لغاية 40,000. طبعا في شركات بتقدم بونص على حسب المبيعات اللي انت بتعملها. دور على الفيسبوك بنفسك وتأكد من المرتبات دي. اشتغل على نفسك واتعب وتعلم اللغة دي وربنا هيكرمك بإذن الله. المجموعة بتاعت A1 مش فاضل فيها غير 3 مقاعد بس. المجموعة بيبقى عددها مش كبير عشان الكل يقدر يستوعب ويسأل ويتفاعل في السيشن. المجموعة بتاعت المستوى الأول A1 10/5، المستوى الثاني A2 5/6، المستوى الثالث B1 27/5، المستوى الرابع B2 23/5، المستوى الخامس C1 1/6. Das war alles, Leute. Ciao.